كنت متطوع لدى الخوذ البيضاء، وأحد الأيام كان عالق قط على عمود كهرباء. تم استدعائنا من أهالي الحي أنه موجود القط وعالق على عمود كهرباء، فذهبت أنا ومجموعة من الفريق أصدقائي يعني في الخوذ البيضاء، وقمنا في إنقاذ القط. والقط اللي أنقذناه قمت يعني أنا أخذته يعني ربيته، ف يعني من هوني أنا استلهمت الفكرة، فحبيت إني أكون هيك مأوى لإنقاذ القطط والحيوانات الضالة المريضة. عم نفكر في المستقبل انه نوسع هذا العمل انه ليشمل يعني كل الحيوانات، اشو بنحسن ننقذ، اشو بنحسن يعني نعمل مأوى كبير لانقاذ الحيوانات او حديقة للحيوانات.